صباح الخير، السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير وعلى خير؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله يتمنى انه يلقاكم في اتم الصحة والعافيه. ان شاء الله اليوم عندي هذا موعد مع الدكتور ديال النظر، نمشيو نديرو كشف النظر للوالد. غادي نعاودوه، déjà درتو ملي يلاه جيت، ولكن قالوا لي نعاودوه باش نتاكدوا 100% انه والد ما عندوش حتى شي مشكل في النظر ديالو، على حسب الحركة دائما اللي كيديرها هكا في راسو. داكشي علاش قالوا لي من الاحسن انك تعاودي الكشف، وغادي نبدل حتى الدكتور باش نتاكدوا 100%. ايوا صافي، بدلت عليا، بدلت الوالد حتى هو، وغنمشيو ان شاء الله. ودعواتكم معنا يا ربي يا ربي، ان شاء الله يكون الامور كلها بخير وعلى خير. والله الا هذا الشيء شاطني بزاف، ما قدرتش كاع الناس. ايوا اللهم يسر يا ربي. صباح الخير والد. اويلي شوف وليد، شكون اللي ولداتو بحال هكا؟ شكون اللي ولداتو كيديروا les bêtises بحال والد؟ عطيتو ياكل، غسلت ليه وجهه، ايوا الماكلة كتبقى في فمو، تيجلس تا كتنقيه ماماه، عاد كيرون حالته. شتو les bêtises، شتو les bêtises، شكون اللي ولداتو كيديروا les bêtises بحال والد؟ شكون؟ شكون؟ غسلنا الوجه، نقيناه، لبسنا ليه حويزات زوينين، ايوا في الاخر تعالي يا ماما تعالي شوف. وليد الخايب. كل يوم دعيو معايا ان شاء الله عندي الكشف ديال النظر يكون كلشي بحال وعلى حيل، ياك ان شاء الله، ياك. كل يوم دعيو معايا ان شاء الله يا ربي. كيف ما كتشوفوا شفتوا عينيه، خصوصا هذه من هنا دائما داخل هكا للجنب، يعني ما كتمشيش هكا للوسط بحال عنده الحوال. حيت في الاول كنا سولنا على حسب الحوال، قالوا لنا راه مزيان، زعما ما عنده لا حوال لا المشكل اللي عنده في الدماغ، يعني ما مأثرش على هذا على العين. ولكن دابا قالوا لي من الاحسن نتاكدوا. ياك وليد؟ وليد ممكن لك وليد. تعطل الدكتور، تعطل. شوف وليد زعلان، وليد ممكن لك فيك stress، ممكن لك ولدي، ممكن لك. شوف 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 وليد ممكن لك، ممكن لك. وليد دير لهم ديتا، دير لهم ديتا، دير لهم ديتا، يلا ديتا، دير لهم ديتا، دير لهم ديتا باش يقول لك واو دي ديتا. واو وليد، واو فرحان فرحان فرحان، واو. وليد ستي شحال زوين، هنا كنا دخلنا صافي، دخلونا كنا كنتسناو الطبيبة، وكان فيها واحد stress ربي اللي عالم به. يلاه دخلت للدار، بغيت غير زعما نشارك معكم المعلومات هكا. بالنسبة زعما على هذا الثمن ديال الكشف، وهذا تقريبا شي 300 جنيه. وهذا اللي مشينا ليه راه cabinet كبير، بحال تقولوا حنايا clinique ديال طب العيون يعني. ودار الكشف تقريبا ب 300 جنيه اللي هي قولوا واحد 70 درهم مغربية باش درناه. ايوا صافي، شافوا وليد وقال لي دابا، قالت لنا الطبيبة انه يتبع واحد التقطيره لمدة 3 ايام باش تحلي هذيك العدسة ديال العين، يقدروا زعما باش يقدروا انهم يشوفوا ياك ما كاينش شي مشكل ولا هذا، ياك ما المشكل اللي عنده في الدماغ، ياك ما اثر ليه على العصب ديال العين وهذا. ايوا صافي، قال لنا ان شاء الله يستعمل تقطيره نهار الجمعة والسبت والحد، وعطانا موعد نهار الاثنين ان شاء الله في الصباح باش نمشيو نرجعو عندهم. ايوا ان شاء الله خير يا ربي. دابا وليد راه كان ناعس ليا في الطريق، يعني جينا حطيته في بلاصتو، وقلت هكا يعني ندير معكم هذا الفيديو هذا بالنسبة للامهات اللي حتى هما غيجيو ان شاء الله لمصر وغيبغيو حتى هما يعني يدوزوا لوليداتهم على النظر ديالهم. وهذا هاد الدكتور بنت سميتو احمد المصري، تعودوا عليه يعني من خيرة الدكاترة هنا في طب العيون في مصر، خصوصا في الاسكندرية. ايوا والله يجيب الشفاء للجميع يا ربي. دابا غنمشي نصلي صلاتي وهذا نوجد الغديوه هذا الوالد، وبين ما وصل الوقت ان شاء الله، حيت دابا تقريبا شي 1:30. والد عنده الجلسة مع 3، يعني نوجد ليه الغدا ديالو بين ما ان شاء الله وصلت الوقت، وهانتوما معايا ان شاء الله. ايوا دابا غنشارك معكم الغدا ديالنا. هنا صراحة ماشي انا اللي درتو السيدة اللي انا وياها في الدار، دارت المرقه تاع الدجاج، الله يعطيها الصحة يا ربي. ايوا دابا هي مشات، انا هكا كنقلب في المصري والخضيره هكا درتها للوليدات الصغار وبالصحه والراحة. دابا غنمشي نفيق والد حيت صافي داخل مع 3. ايوا نعطيه غير الدعاء حيت ما غيبقاش لينا الوقت باش يطيب الخضرة، يعني ما غطيبش في الوقت. تنجيو ان شاء الله مع 5 نعطيه الغدا ديالو ان شاء الله، وهانتوما معنا ان شاء الله. ودابا جينا نفيقو مستر وليد. وليد صوبت ليه الحليب ديالو، صوبت الوالد الحليب ديالو. بسم الله بسم الله ولدي، بسم الله بسم الله الحليب ديالي، بسم الله. يا مساء الخير، يا مساء النور. يلا لحدنا l'école. انت ما عرفتيش واش عندنا l'école؟ انت ما عرفتيش واش الدكتور الامين يقول لنا ليه تاخرتوا؟ ليه يا ام وليد؟ ليه تاخرتي ما جبتيش وليد في الوقت؟ شوف شوف بص وليد، شوف شوف، واو، شوف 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 شنو جبت لك ماما، شوف، واو شنو جبت لي ماما للدار. يلا دابا نعطيو الوالد الحليبه. ياك وليد، نعطيو المحل والد الحليبه وبعدين نروحو، ياك. الله. ايوا دابا يلا جينا من المركز، جينا من القبيلة الصراحة، جينا من المركز. وكلت وليد حيت كان عنده من 3 ل 5. ايوا وكلتو، بدلت ليه حويجاتو، ها هو دابا جالس كيتسنى ان شاء الله توصل. عندنا 6:45. كان عندنا في الاول 7:30. ايوا صافي بدلوا لينا التوقيت، قلت لهم معليش يعني عادي. انا حيت الحاجة اللي كتكون صعيبة عليا انايا هو ملي كيكون مثلا خصو ينعس ولا ما عنديش الوقت فاش ياكل ويرتاح، اما دابا ماشي مشكل. ايوا وهذا كيف ما قلت لكم قبيلة، العشية ان شاء الله نتلاقاو عند صاحبتنا وغنديرو هكا شوية نبدلو عاوتاني الجو. صراحة عيينا هاد الايامات، دازو علينا شي امور اللي هما صعاب بزاف، ضغوطات نفسية اللي الحمد لله والشكر لله، الله يغفر فيهم الذنوب يا ربي، حيت هادشي الصراحة راه صعيب بزاف. الناس كيبان لهم انه عادي، حنا مفوجين الحمد لله، مفوجين اللهم لك الحمد، كنستغلوا الفرص، اللهم لك الحمد. ولكن في نفس الوقت راه ربي اللي يعلم باي ام كتغرب، باي ام عندها طفل من ذوي الاحتياجات الخاصة، باي ام يعني هزه الحمل وهزه الثقل وهزه، والله الله يحسن العوان. كاين معنا واحد السيدة في المركز، راه والله صراحة برافو عليها، عندها 2 وليدات والاب ديالهم متوفي. صراحة هذه خاص يضرب بها المثل، ما شاء الله عليها، وجبتهم لهنايا وكافحت على قبلهم. يا رب ان شاء الله دعواتكم معاهم ومع كاع الوليدات ان شاء الله بالشفاء يا ربي، امين. المهم خلينا على الحزن وهذا، اللهم لك الحمد. دابا غنشارك معكم المهم باش نشرح لكم بالنسبة لهذا ال challenge اللي غادي نديروه انا والبنات. فكرنا قلنا انه غنديروا واحد الثمن رمزي اللي هو 500 جنيه، اللي هي 100 درهم مغربية، غنديروها يعني كل واحد، حنا 6 البنات، 5، المهم حنا 6 الاشخاص مجموعين، وهذا غنجيبو يعني كل لون، كل مثلا انا عندي اللون الاحمر غنجيب يعني 6 الحاجات ديال اللون الاحمر، يعني كل وحده اللون اللي متكلفه به غنجيب الهدايا لينا. غنشارك معكم انا شنو خديت. انا خديت لهم هادو، شفتهم في الاحمر، خديت 6 هما، ما عرفتش كيبان لكم من هنا. ايوا 6. ايوا شاطو ليا الفلوس طبعا. ايوا خديت لهم الفيديوهات هكا في اللون الاحمر. صراحة متحمسة بزاف، شحال هادو انا والسيدة اللي معايا كنا بغينا زعما نديرو هادشي، ولكن ما كتبش حتى دابا. عاد كتاب ان شاء الله غنديرو نفوجو مع بعضياتنا ان شاء الله، ونشارك معكم الاجواء. باذن الله. وما تنسونيش من دعائكم الوالد، دائما كنقولها لكم والله يا ربي ان شاء الله بالشفاء الوليدات كاملين يا ربي. وغنخليكم ان شاء الله دابا حتى العشيه. دابا عندي 6:45 غندي والد المركز، يعني ما غنشارك معكم دابا حتى ان شاء الله نتلاقاو عند السيدة اللي غنمشيو عندها ان شاء الله. يلا بقاو معنا ان شاء الله. غنديرو ان شاء الله التحدي وغنشاركو معكم هذا التحدي كيفاش غادي يكون، هاد الاشياء كيفاش غدوز بيناتنا ان شاء الله يا ربي. دابا البنات غادي يقولوا لنا اش من لون غيديروا يعني في الهدايا ديالهم. انا ال rose. اصفر. ازرق. انتيا؟ الاسود. ايوا ان شاء الله بقاو معنا ان شاء الله باش هذا نوريكم كل شنو جابت ان شاء الله. دابا غنبداو باللون الابيض. واو، جميل جدا. أم جهاد. يلا دابا اللون الاصفر. زوين. وزوينه صاحبتي هادشي cute. واو، خليتي وتملي كويس كريات. دابا اللون ال rose. زوين. لا لا تقولوا الازرق. زوين والله الا زوين. بتاع ام هيثم. بص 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 بتاع الحمام. ام وليد لون ايش؟ الاحمر. بلادي بلادي. يلا. واو، غدا نديرو. مش درجة. اخباركم الهدايا اللي خدينا راه مكملين بعضياتنا. والله العظيم. يلا دابا واو زوين. دابا اللون واو زوين. والله الا زوين. ام غالي ام غالي. والله. شكرا شكرا شكرا. واو، هذه صراحة هديه. والله الله يجزيكم بخير. الله يعطيك الصحة والعافية. لا اختي لا، حنا ما بقاش نطيبو. لا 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 حبيبه ديالي هادشي بزاف. اللهم بارك ما شاء الله. الله يعطيك الخير. اهلين وسهلين. الحمد لله دوزنا عشية زوينة بزاف الصراحة الحمد لله. والله الا كانت نفسيتنا متدمره وتعبانه بزاف بزاف بزاف. الحمد لله تعشينا كيف ما شفتوا الحمد لله يا ربي. طيبت لينا ام غالية يا ربي، الله يجعل ان شاء الله البركة في يديتها ما شاء الله. اي حاجة كطيبها الا وكتكون رائعة جدا ما شاء الله اللهم بارك. دابا وصلنا للاخر ديال الفيديو. كيف ما كتشوفوا وليد راه ناعس، ما عرفتش كيبان لكم ولا لا. الحبيب ديالي نعاس مسكين، غير دخلت وانا نعطيه الحليب ديالو صافي نعس، حيت اليوم اصلا كان عندنا النهار طويل بزاف وصافي. انا صليت قلت بلاتي ندير معكم هكا الخاتمة ديال الفيديو، وهنا غنقول لكم مع السلامة ان شاء الله، نتلاقى معكم في الفيديو الجاي. مع السلامة، ما ديروش عليا راني تعبانة بزاف. يلا في امان الله وحفظه.